والدعاء له آداب وأحوال وأوقات ومواطن التي تكون أرجى للإجابة وأعظم في قبوليته. مثلا أول الإخلاص، كما قال الله تبارك وتعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين. فيخلص في الدعاء ويوقن بالإجابة كما جاء في الحديث: فادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، إن الله تعالى لا يستجيب الدعاء من قلب غافل لاهٍ. وكذلك أعظم شيء في قبولية الدعاء أن يكون مأكلك حلالا ومشربك حلالا وملبسك حلالا، ويتجنب الحرام مثل المال والفلوس من الربا والقمار والميسر والسرقة. فجاء في الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، وقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا ربي يا ربي، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغزي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ فلذا لا بد لك أن تراعي رزق الحلال، وكذلك أن يبدأ بحمد الله تعالى والثناء عليه، ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، ويختم بذلك، لأن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عبادة مقبولة. فبسبب صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فبإذن الله تعالى دعاؤك مستجابة. وكذلك أن يلح في الدعاء ولا يستعجل، ويكرر في الدعاء كما جاء في الحديث. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزال العبد بخير ما لم يستعجل. قالوا: يا رسول الله، وكيف يستعجل؟ قالوا: يقول: دعوت ربي ولم يستجب. فيتحرى المسلم الأوقات، وكذلك يتحرى الأوقات والأحوال التي تكون أرجى للإجابة، ومنها وقت ثلث الليل من الآخر، كما جاء في الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. وكذلك أوقات آخر مثل وقت نزول الغيث، وبين خطبة الجمعة، وبين الأذان والإقامة، وفي السجود، وهنا أوقات آخر. والدعاء فيتحرى المسلم هذه الأوقات، والدعاء له آداب ومواطن وأحوال كثيرة، وألف فيها كتب مستقلة. وقد ألف شيخنا أستاذنا الملقب بمتكلم الإسلام محمد إلياس غمن حفظه الله تعالى كتابا وسماه ادعوا الله.